واحد اللقيطه ديال اشرف حكيمي مع فيتينيا اللي عجبتني بزاف. اشرف حكيمي ما لعبش في première mi-temps، لعب حتى ال deuxième mi-temps ودخل في ال deuxième mi-temps في الدقيقة 60. كنشوفوا فيتينيا كان هو عميد الفريق ضد باريس سان جيرمان. فيتينيا من بعد ما دخل اشرف حكيمي للمباراه، فيتينيا كيسلم اشارة لقيادة باريس سان جيرمان وكيعطيها لاشرف حكيمي. قادر يكمل بها عادي فيتينيا، لكن احتراما وتقدير لاشرف حكيمي. انتهت المباراه، خرجت باريس سان جيرمان رابحه بواحد. شكون دار راجل المباراه؟ حيت فيتينيا هو اللي ماركا الهدف الى باريس سان جيرمان. فيتينيا كيدي هو راجل المباراه. قبل ما يمشي يتصور وفرح مع الجماهير باريس سان جيرمان براجل المباراه، اشرف حكيمي كيحيد اشارة القيادة باريس سان جيرمان اللي عطاه فيتينيا وكيعاود يعطيها لفيتينيا باش يشارك الفرحة ديالو مع الجماهير والفرحه د راجل المباراه، اشارة قيادة نادي باريس سان جيرمان. التصرفات اللي دار مع فيتينيا كي انتهت المباراه، التصرفات كتجيك عادية وبسيطه، لكن راك كتكبر في حد العين، راك كتكون كتحترم وكتقدر هذاك اللاعب وكتكبر في العين وكتكبر في عينين المغاربة وفي عينين جميع اللاعبين.